مدد الملائكة والإنس والجن والطير وكل ما على الأرض وما فوق السماء، إلا ملك الموت يسأله الله: من بقي من الخلائق يا ملك الموت؟ يقول: إلهي لم يبق إلا جبريل وميكائيل وإسرافيل وعبدك الماثل الآن بين يديك. فيقول له الله: اقبض روح جبريل يا ملك الموت. فيقبض روح جبريل. من بقي؟ يقول ميكائيل وإسرافيل: وأنا العبد الذليل بين يديك. اقبض روح ميكائيل يا ملك الموت. فيقبضها. اقبض روح إسرافيل يا ملك الموت. فيقبضها. ثم يسأله الجبار جل جلاله: من بقي من الخلائق يا ملك الموت؟ فيقول: لم يبق إلا أنا العبد الذليل بين يديك. فيقول له الله: مت يا ملك الموت. فيموت ملك الموت، وعندما يشعر بسكرات الموت يقول: وعزتك وجلالك لو كنت اعلم ان سكرات الموت شديدة هكذا لخلقت منك ان تعافيني من قبض ارواح العباد. يموت ملك وينظر الله الى الدنيا وهي خاوية على عروشها. الشمس كورت والنجوم انكدرت والجبال سيرت والعشار عطلت والبحار سكرت والنفوس زوجت. السماء كشفت، الجنة وجهت، الجحيم سعرت. ينظر ربك الى الدنيا وهي خالية فيقول: يا دنيا اين انهارك؟ اين اشجارك؟ اين بحارك؟ اين قصورك؟ اين الملوك؟ اين الملوك؟ اين ابناء الملوك؟ اين الجبابرة؟ اين ابناء الجبابرة؟ اين الذين عاشوا في خيري وعبدوا غيري؟ لمن الملك اليوم؟ لمن الملك اليوم؟